غادي ندوي لكم على بروسيدور كامبوس فرانس. داكوغ، لا بروسيدور من الاول حتى الاخر باش ديروا الدوسي ديالكم في كامبوس فرانس وتجيو لفرنسا. داكوغ، باش تقراو هنايا في فرنسا. دونك على حسب التجربه ديالي راه غنقول لكم على كاع داكشي شنو دازت مناش مريت وكلشي باش نتوما ديروا باغي. اول خطوه كتبدا غنقول لكم شهر 11 شهر 12، يعني خصكم بالضبط تشدوا الوقيته امتى كيبدا، حيت داكشي دغيا كيدوز ودغيا كيسالي. يعني من شهر 11 شهر 12 نورمالمون راه مزيان. هادوما هادي لا دات اللي كتبدا الناس كتبدا شهر 11 شهر 12. داكوغ، يعني اول حاجه غادي ديروا هي غادي تمشيو للكامبوس فرانس اللي كاين في المدينه ديالكم، ولا الا كنتو ساكنين ما كنتوش ساكنين في المدينه خصكم تنقلوا تبداو تحركوا شويه للمدينه على حسب لي رونديفو. كل مره خصكم تمشيو للمدينه اللي فيها كامبوس فرانس وتمشيو في شهر 11. صراحه ما كيكون والو، كتقدروا تشدوا واحد لو رونديفو غير هكاك باش يعاودوا لكم على لي زيكول لي يونيفرسيتي، شحال عندكم حق دير هذا، هنا تي سي اف خاصكم دوزو، اي معلومات تقدروا تاخذوها من هذاك الرونديفو اللي كيطرا واللي كتشدوه نتوما. يعني نتوما كتختاروا لا دات امتى بالضبط والساعه امتى بالضبط غتكونوا مسالين وكلشي. من بعد هذا كيكون في لو ديبي. داكوغ، دونك لو ديبي كتحل لانسكريبسيون بعدا في كامبوس فرانس، كدير لانسكريبسيون ولا كيعطيوك واحد النيميرو ديالك. بحال دابا انا كانت ام ا كيك شوز، كنت ساكنه في مراكش، وكل واحد كيعطيوه ديالو. داكوغ، داك النيميرو غيبقى تابعكم في بزاف حتى الفي باش ديروا الفيزا كلشي يكون عندكم دائما داك النيميرو ديالكم. كتشدوا الرونديفو اللي الا بغيتو شي معلومه ولا شي حاجه. سي با اوبليغاتوار، سي با رونديفو اوبليغاتوار، على حسب نتوما واش بغيتو. الا ما بغيتوش سي با غراف. داكوغ، داك هو اول رونديفو تشدوه في حياتكم زعما في كامبوس فرانس. من بعد كاين تي سي اف. داكوغ، سالينا هاد الرونديفو، عاودوا ليكم شحال عندكم من حق في لي يونيفرسيتي. نورمالمون دابا كاين 7، عندك حق 7 ديال لي شوا. كتختار لي يونيفرسيتي، كاين عندك يونيفرسيتي دي اي تي بي تي اس ايكول داركتيكتور وميديسين كذا كذا، على حساب نتايا ان النيفو، على حساب شنو بغيتي. داكوغ، دونك فوالا عندك 7 شوا، خصك تختارهم مزيان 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 مزيان. كيجيو بقيت تي سي اف. داكوغ، يعني كاين دي سي اف تي سي اف داب تي سي اف تي بي جو كرو. ملي كاين دو تيب، واحد كيكون من بعد الباك والاخر كيكون من بعد الكلشي، يعني داك عام هو تي سي اف تي بي. واللي كنت درت انا صراحه انا كنت درتهم بجوج، حيت كنت دفعت في الباك كنت دفعت مورا لي كلاس بريبا، كنت كندير الاحتياط الا ما بغيتش في المغرب نجي لفرنسا، ولا ما بغيتش في فرنسا نبقى في المهم كنت كندير بزاف الاحتياطات ديالي. تي سي اف واحد امتحان، واحد تيست كدوزوه باش تورو بلي راه نتوما عندكم مع الفرنسي، زعما ماشي عندكم تكونوا فريمون فور ان فرنسي، مي عندكم واحد لو نيفو اللي ملي غتجيو لهنايا لفرنسا غادي تقدروا تهضروا، غتقدروا تقراو بها. فوالا هادشي اللي هما كيهمهم، يعني تجي هنا ما تحصلوش ماشي تكونش عارف كيفاش تتواصل مع الناس، خاص ضروري يكون عندك النيفو ديال الفرنسي. نورمالمون كاين A1 A2 B1 B2 C1 C2، هادو هما لي نيفو ومن الصغير للكبير. دونك C2 C1 هادو زعما عندك مع الفرنسي مزيان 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 كانها لغه ديالك بحال العربيه والدارجه وكلشي. و لي نيفو اللي كيتقبلوا هما B2 C1 C2. داكوغ، يعني من B2 الفوق. تقدروا تلقاو دي يونيفرسيتي اللي كيقبلوا B1 ولكن سي كومبليكي، واخا كيقولوا لا تا. دونك فو ميو تكون عندك ديك B2 ديالك باش فين ما تدفع يتقبل. داكوغ، وحتى في لي يونيفرسيتي تكون تدخلوا، حيت في كامبوس فرانس كتشوف لي كل يونيفرسيتي شنو طالبه وتشوفوا النيفو اللي طالبه هي، واش B2 واش C1 واش C. حيت كاين دي يونيفرسيتي اللي كيكونوا داكشي اللي بغاو كيكون عالي، يعني كيطلبوا نيفو عالي اون فرونسي. فوالا دونك دوسي تي سي اف. من بعد كتمشي كتكمل الدوسي ديالك. يكون ديك الساعه تبدا فين تدخل الوريقات ديالك، كارت ناسيونال، لي بولتان. الا كنتي غتدفع ال1 هنايا اون فرانس يعني خاصك 5e 6e باك. الا كنتي غتدفع ال2 كتزيد
كنتي غتدفع ال L3 كان نورمالمون كتدفع الباك L1 و L2 داكوغ وكلشي خصو يكون فاليدي ويكونوا النقاط زعما صافا مزيانين على حسب نتوما الصراحه على حسب الشوا ديالكم. الا اختاريتو يونيفرسيتي نيفو طالع بزاف خاصكم لي نوت يكونوا طالعين بزاف. اختاريتو يونيفرسيتي عاديه نقاط عاديين. اختاريتو يونيفرسيتي نيفو باسابل خاصكم نقاط فهمتوا 10 11 12 كافي. فوالا يعني كتبداو تدخلوا ورقات ديالكم كارت ناسيونال تي سي اف تو سا. وبالنسبه اوسي التي سي اف كاين تي سي اف على الورق و تي سي اف في الاورديناتور. انا اللي كنت دوزتهم بجوج على الورق وعلى الاورديناتور وصراحه اللي انا عجبني اكثر هو على الاورديناتور حيت دغيا كي كدوز داكشي فوالا تك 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 في ليكسبرسيون اكريت كي زعما كيحسبوا لكم شحال درتي من كلمه ماشي ما كتغلطش في الحساب وكتنظم وقتك مزيان. الوغ كو في الورقه ما كتسمعش باغ اكزومبل حيت كاين وفي الاول كيعطوك دي زوديو ولا تصاور ولا شي حاجه وكيقول لك شنو هي ليدي ديال هادي وهادي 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 وهادي. بعد كاينه كونجوغاسيون غرامير فوالا فوكابولير تو سا. بعد كاين اكسبرسيون اكريت داكوغ. دونك ملي كتسمع كنكونوا الا كنتي غدوز على الورقه كيكونوا فواحد لاصال كبيره و كاينين ولا كيطلقوا الاوديو لكلشي وبهطرات بحال شي حد يلا كاح شي حد يلا عطاس ما كتسمعش داكشي مزيان وكتمشي ليك داك السؤال كيمشي ليك داكوغ. الوغ كو سو اورديناتور اش كيديروا عندك الكاسك ديالك كديرو وكتركز مزيان وعاوتاني اوسي فوق شحال انت غتبدا هذاك لو تروك لا بحال بغيتي تبدا اكسبرسيون اكريت كتبدا انت كتكومونسي ديالك وكيحسبوا لك التوقيت ديالك داكوغ. فوالا دونك moi je préfère sur ordi كيبقى تاني كل واحد لو شوا ديالو. تيست صراحه في المتناول اسئله عاديين كلشي مزيان كاع الناس اللي كنعرف كانوا جابوا اكثر من بي 2. هادشي ما كان وي نكملوا في الدوسي ديالك. ملي كتشد الدوسي ديالك كتعمر فيه ورقات ديالك كتدخل بي دي اف ولا كلشي راه باين في السيت. من بعد كيحلوا لكم لي شوا داكوغ. كيحلوا لي شوا كتبدا تشوف كتبدا تقلب بحال دابا خاصك تختار اولا لا فيليير خاص داكشي يكون متجانس حيت من بعد غيكون عندك واحد الرونديفو اللي غادي يبقاو يتناقشوا معاك على داكشي اللي اختاريتيه. خاصك بحال دابا بغيتي دير انفورماتيك تدير جيني انفورماتيك جيني لوجيستيك شحال بحال هكا انتيليجونس ارتيفيسيال ماشي دير انفورماتيك جيني سيفيل جيني اندستريال غادي تدخلهم فهمتي غيشوفوا بلي هادشي ما متجانس كيفاش بغيتي دير هادي وهادي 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 خاصك تختار حاجه وحده. من بعد كاين يونيفرسيتي لي يونيفرسيتي كتدخل كل يونيفرسيتي تكتب يونيفرسيتي في جوجل كيخرجوا لك الكلاسمون ديالها ما بين كاع لي يونيفرسيتي. دابا على داك الكلاسمون غادي تشوف النيفو ديال كل يونيفرسيتي. غادي تشوف اولا على حسب المدينه واش متناسبه مع الحاله الماديه اللي غتكون عندك والفلوس اللي غيكونوا عندك وكلشي. بحال دابا الا كنتي في متناول الحال الفلوس عاديين وكلشي غادي ما غاديش تختار باغ اكزومبل باريس ليون شي مدينه كبيره انت تختار مدن صغار. الا لو كونساي كو جو دون موا في العام ديك الاول غتكون شويه سهل فهمتي غتكون حاجه كيفاش دايره القرايه في فرنسا شنو خصني ندير غيكون عندك بزاف ديال الحوايج خصك دير هنايا في فرنسا. يعني من الاحسن تكون مدينه صغيره و الا كانت عندك العائله ديك المدينه راه مزيان بزاف ما كانش عندك سي با غاف وكتقاسي على حسب كل واحد واش مولف تجي مدن كبار مولفش تجي مدن كبار. المهم داكشي خاصك تناقش مع عائلتك مع على حسب الفلوس اللي غيكون عندك وكلشي داكوغ. وصلنا وي لي شوا ديالك غتختار لي يونيفرسيتي على حساب الفلوس ديالك يعني المدينه وكلشي وعلى حساب لا فيليير يعني هاد واش هاد اليونيفرسيتي هاد لا فيليير متميزه بها او لا داكوغ. بحال دابا ان سي جي فيها ليكونومي داكشي ما عرفتش دير فيها شي حاجه مات فيزيك شي حاجه تخربيق بحال هكا. كل ايكول فاش متخصصه داكوغ يعني كل يونيفرسيتي باش معروفه غادي تقلب على داكشي واش كتقري مزيان واش الاسئله فيها مزيانين كلشي على داكشي وغتقلب ثاني على واش كيقبلوا على حساب النقاط اللي كيقبلوا بهم داكوغ. يعني الا كان نيفو عالي بحال اليونيفرسيتي دو تولوز ما كيقبلوش بزاف يعني النيفو ديالهم عالي بزاف. الا كان عندك النقاط باسا ولا هكا خاصك ضروري تلقى لي يونيفرسيتي اللي
كيقبلوا كيهبطوا بحال باغ اكزومبل 10 بحال هكا. خاصك يعني خاصك هذيك المسيره ديالك في كومبيس فرانس ما تدخلش باطل. الا خرجت باطل ما كاين مشكل، تعاود العام الجاي تدفع وهذا. ولكن الا كنتي بصح باغي تجي خاصك تضرب هنا وهنا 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 وهنا. باغ اكزومبل بغيتي تشد شي يونيفرسيتي معروفه وكتشد نيفو طالع كلشي، كتدير الحدود ديالك. ولكن ضروري بارمي كاع لي يونيفرسيتي تدخل شي وحده اللي عيانه، ماشي عيانه. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ يعني تاخذ الناس اللي ما عندهمش نيفو طالع ولكن كتاخذهم، فهمتي؟ يعني خصك كيف ما انا درت دي يونيفرسيتي اللي طالعين بزاف ودي يونيفرسيتي اللي عاديين بزاف، باش في المجموع كتلقى الجواب مزيان زعما اكسبتي. وهذا بلاص ما تلقى كلشي ريفوزي، كتلقى بعدا شي حوايج اكسبتي، ومن بعد كتبقى لك اختيار واش نديرها ولا ما نديرهاش، فهمتوني؟ فوالا. بعد كدير لي شوا ديالك. ملي كتكمل كتدفع الدوسي ديالك وهما كيشوفوه. كومبيس فرونش اش كيديروا؟ كيشوفوا لك واش كل حاجه مزيانه، واش ما ناقصك حتى شي حاجه، دخلتي شي حاجه بالغلط، شي تصويره ما مخداش مزيان. ملي كيشوفوا كاع هادشي كيقولوا لك دابا هادشي مزيان، هادشي كله مزيان، دابا خصنا ناخذ واحد الرونديفو. كتمشي كتاخذ داك الرونديفو، كتدخل ثاني تحدد لا دات، انت بغيتي التوقيت ديالك، كتمشي 5 دقائق قبل 10 دقائق قبل في لاكاي، كتقول فوالا عندي هذا الرونديفو معكم، كتجلس كيعطيوك سميتك، كتدخل للبيرو. الرونديفو كيدوز كله فرونسي، ما كاين حتى كلمه بالدارجه بالعربيه، ما كاينش داكشي. كيسولك شنو هو طون بروجي بروفيسيونيل، علاش خصاتي هاد لونيفرسيتي، علاش خصاتي هاد المدينه، علاش خصاتي لا فيليير هادي وماشي هادي. بحال دابا الا كان عندك مع بحال دابا بغيتي دير لاركتيكتور وكان عندك مع الرسم، دي معاك الرسومات ديالك، كيقول لك وريني هاد الرسومات ديالك نشوف واش بصح عندك مع الرسم زعما. بحال دابا عندك شي حد من العائله ديالك تما ولا شي حد كيقرا تما، خصك يعني ما تكذبش، يعني خاص تقول حيت غيسولك وشنو كيقرا تما وفين ساكن وهذا وهذا. المهم شي اسئله عاديين. و اوسي خاصك تدي معاك الوراق الاصليين، فهمتي؟ يعني باك اصلي، بلدان اصليين وكل شيء، هادشي باش كيشوفوهم وكيدير بهم شي حاجه وكيرجعوا لك في الاخر. دونك فوالا. هذا مكان. من بعد الا كان كلشي مزيان بسلامه فوالا، كملتي الرونديفو ديالك، كتمشي للدار. هما كيتكلفوا لك، هما كيصيفطوا كلشي لي زونيفرسيتي ولي زيكول. ومن بعد كتسنى كتجلس كتبقى تسنى. جو كرو في لو موا افريل كيبدا الاجوبه، الا ما خفت نكذب حيت مابقيتش عاقله بصراحه. موا افريل كيبداو الاجوبه، كيبدا هادي قالك اكسبتي، هادي قالك ريفوزي، هادي قالك تا. و اتونسيون الا اختارتي شي يونيفرسيتي اللي ما موصولاش بكومبيس فرانس، راه خصك تمشي ودير واحد اون اوتر بروسيدور باش انا غادي تقبلك. يعني ما عرفتش واش كيديروها في السيت ديال اليونيفرسيتي ولا كيديروها في ديك بوست باك ولا شي حاجه بحال هكا. وحتى انا صراحه دفعتي في كومبيس فرانس، حاولت ندفع في كومبيس فرانس باش ما نتلفش. يعني ردوا البال من هادشي، حيت الا ما كملتيش فهمتي ضاعت لك بلاصه ودرتي بها والو. من بعد كاين كتبدا اكسبتي ريفوزي اكسبتي ريفوزي اكسبتي ريفوزي. الا جا كلشي ريفوزي سي با غاف، حتى المره اخرى ان شاء الله. ولا جاتك اكسبتي كتشوف كتقارن ديك الساعات، الا كانوا جاوك بزاف اكسبتي كتشوف كتقرر ان وحده عجباتك، وديك الساعات كتفاليدي لو شوا ديالك اللي بغيتي. خاصك تفاليدي وحده واخا. ملي كتفاليدي وحده كيعطيوك كومبيس فرانس لوتوريزاسيون باش تمشي تبدا لا بروسيدور ديال الفيزا. ولا بغيتو ندير لكم فيديو على لا بروسيدور ديال الفيزا قولوها ليا وغندير لكم اون فيديو داكوغ. كتمشي كتاخذ كتامبريمي ديك لاكسبتاسيون ديال لوتوريزاسيون اللي قالك واخا سير، وبطبيعه الحال لاكسبتاسيون ديال الفيزا ديال لونيفرسيتي وهذا باش تشد الرونديفو ديال الفيزا. صافي. المهم داكشي الفيزا كارون تخربيقات كاع داكشي دابا نهضر لكم عليه في فيديو اخرى الا بغيتو. كتسنى حتى كتخرج لك الفيزا وكتجي. وملي كتجي لهنايا نورمالمون راه كاينين دي فري دانسكريبسيون، خصك نتا تردوا لها البال. الا كان شي يونيفرسيتي اللي فيها بحال دابا 3000 يورو نتا ما عندكش، راه ما خصكش تدخلها في لي شوا ديالك. كاينين جوج وحدين اللي فيهم 600 مزيانين كلشي مزيان، هادوك يكونوا في متناول الجميع. صافي يعني كتجي كتقلب على كراتك،
تبدا تخلص الانسكريبسيون، دير الانسكريبسيون ديالك لونيفرسيتي، كيعطيوك كارت اتيديون، كلشي داكشي كيدوز مزيان، تدفع لي زابيل من كاع هادشي. الا بغيتو ندير لكم فيديوهات على كل حاجه قولوا لي. باغ اكزومبل كيفاش دير الفيزا ديالك، كيفاش تقلب على اللوجمون هنايا في فرنسا، كيفاش تلقى جوب اتيديون، تو سا غنحاول ندير عليه دي فيديو الا بغيتو. ومن هادشي كتكون كملتي مع كامبوس فرانس. ولكن هادشي كله كامبوس فرانس هي واحد الحاجه ضروريه اللي دوزو منها. الا ما دوزوش من كامبوس فرانس ما تقدروش تجيو لفرنسا، فهمتوا يعني. لا واخا تبغيو زعما، حيت كاين في كامبوس فرانس كاينين جوج ديال الخلاصات. كاين الخلاص ديال تي سي اف كيدير شي 1600 درهم 1700 الا ما زادوش، حيت كيبقاو يزيدوا. وكاين الخلاص ديال كامبوس فرانس داير شي 2000 درهم. كتجي هاد الوقيته قبل ما يدفع الدوسي ديالك في خطره واحده، كيقولك دابا خاصك تخلص، حيت بطبيعه الحال ما نديروش هادشي فابور. تخلص شي 1900 درهم حتى 2000 درهم. وانتم ندو معكم 2000 درهم في الكريدي اغريكول باش الاحتياط، حيت خاصك تكون 1999 ولا شي حاجه بحال هكا. دونك فوالا، كاين هاد جوج خلاصات. من بعد بطبيعه الحال الخلاص ديال الفيزا، خلاص ديال 800 درهم 1600 على حساب شنو دزتي وكذا. هادشي تقريبا هو كلشي. غير حطوا راسكم مع التوقيت. انت خصكم تبدا، انت خصكم تساليو لي بابيي، خص يكون عندكم داكشي مزيان. الا كنتي عاودتي العام ولا بدلتي فيليير خصك دير لتر موتيفاسيون فين كتشرح كاع داكشي وكلشي. اشنو باقي؟ وما توتروش زعما، ما تبينوش بلاكم ستريسين قدام هادوك اللي كاينين في كامبوس فرانس، حيت ولا ضريفين بزاف. وكتلقى بزاف منهم هنا مغاربه، ماشي تا نصارى وكذا، يعني مغاربه فاهمين باغيين تمشيو وكلشي. وما تحاولوش اوسي في لي رونديفو تعايروا بلادكم ولا تقولوا بلي زعما ماشي تعايروا بلادكم وتقولوا تزينوا في فرنسا وكلشي. لا، هضروا على داكشي مزيان، يعني داكشي خصو يكون لوجيك بلي راه فرنسا انا غنمشي لها باش نقرا، وحيت القرايه تما متطوره على القرايه ديالنا هنايا. واخا القرايه ديالنا هنايا زوينه، ولكن كنظن في هاد لا فيليير فرنسا فهمتي يعني ما تتعيش بلادك قدام. طب بالاخص اللي كان فرونسي غادي يقول دوماج زعما اللي كاين بحال هكا. دونك فوالا، هادشي كله اللي مهم. دونك شهر 11 بداو كيسيروا الكامبوس، شدوا داك الرونديفو باش يشرحوا لكم كتار. من بعد شهر 12 راه كيبدا كلشي داكشي بالزربه. وبون كوراج لكم كاملين. وبالنسبه لتجربتي الخاصه، انا كنت في الباك كنت دايره باك سيونس مات، وكنت بغيت ندفع لفرنسا باش نجي ندير اون ايكول داركتيكتور. من بعد من دفعت قبلوني في لي دي يو تي وشكوا يونيفرسيتي، ولكن لي زيكول داركتيكتور كانوا تسالاو، يعني كانوا عمرو. ديك الساعه درت كلاس بريباراتوار فيليير ام بي، ولكن من درت دوزيام اني قلت اوكاو ما جبتش لي كونكور، حيت ما كنعرفوا شنو يطرا، نمشي نستريسا نمشي نسخاف يتحطوا لي شي حاجه وننسى كلشي كاع اي حاجه قريتها في حياتي ما كنعرفوش. قلت ندير الاحتياط ودفعت لي يونيفرسيتي، وتقريبا قبلوني كلهم من غير لونيفرسيتي ديال تولوز 3 جو كرو. بون صافي. ولكن بما انني تقبلت في لي كونكور فرونسي ما ليها فايده انني ناخذ بلاصه ديال شي حد ونخليها. صيفط ميل وقلت بلي صافي كنديزيستي، حيت تقبلت في نيكول دانجينيوري. وصافي دوزت مون رونديفو ديال الفيزا وكلشي على حساب لي كونكور فرونسي، ماشي على حساب كامبوس فرانس. ماشي على حساب، لا كامبوس فرانس راه كانت، ولكن ماشي على حساب لي يونيفرسيتي. اوكي فوالا. الى بغيتو دي فيديو على حساب كيفاش تلقى اللوجمون، لا كاف، زابي الجوب اتيديون، تو سا، قولوا لي في كومونتير وانا غنديرو لكم. الى كنتو بغيتو كيفاش بديت تقرا فشي بلاد اخرى من غير فرنسا قولوها ليا، نجي نسولكم وندير دي فيديو اخرين. مهم هادشي مكان، وهاد لاشين غتكون تقريبا على كاع هادشي. داكوغ. بون كوراج ليكم كاملين، كنتمنى لكم كاملين انكم توفقوا ويجيكم داكشي اللي نتوما باغيينو ان شاء الله، ويكون هي اللي فيها الخير. اوكي so that's it. Hope you have a good day and bye.